السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا. وإلى عاد أخاهم هودا. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. ما لكم من إله غيره. ما لكم من إله غيره. إن أنتم إلا مفترون. إن أنتم إلا مفترون. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا. إن أجري إلا على الذي فطرني. إن أجري إلا على الذي فطرني. أفلا تعقلون. أفلا تعقلون. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم. يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم. يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم. ويزدكم قوة إلى قوتكم. ويزدكم قوة إلى قوتكم. ولا تتولوا مجرمين. ولا تتولوا مجرمين. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا.
وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي
على كل شيء حفيظ إن ربي على كل شيء حفيظ ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه نجينا هودا फिर से पढ़े वलम्मा والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا. يا صالحون، يا صالح، يا صالح قد، يا صالح قد، फिर से قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا. أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا फिर से पढ़े وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. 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 قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته. وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته. فما تزيدونني غير تخسير. فما تزيدونني غير تخسير. فما تزيدونني غير تخسير. فما تزيدونني غير تخسير. ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها. ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء. فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. عذاب قريب. عذاب قريب. فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام. فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام. ذلك وعد غير مكذوب.
مكذوب ذلك وعد غير مكذوب فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ يومئذ عذ नहीं है إذ फिर से برحمة देखिए यौमइज़ नहीं है यौमी मीम के नीचे क्या है पेंसिल रखें ऊपर और फिर से पढ़ें बिरहमतिम यौमिइज़ मीम के नीचे क्या है सब देखें गौर से क्या है जी किस तरह पढ़ेंगे सब पढ़ें फिर से पढ़ें बिरहमतिम إن ربك هو القوي العزيز وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين ظلموا الصيحة फिर से وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم फिर से أيديهم لا تصل إليه نكرهم
لا تصل إليه نكرهم إليه عليه नहीं है फिर से لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا देखें जहाँ पे भी अना का लफ्ज आएगा अना इसको आप अना नहीं पढ़ेंगे कहीं पे भी ठीक है अना और अलीदू नहीं है अलीदू फिर से पढ़ें क़ालत या वैलता अलिदु व अना अजूज़ुन व हाज़ा बअली शैख़ा أألد وأنا عجوز قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب لشيء عجيب قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى وجاءته البشرى
البشرى يجادلنا في قوم لوط وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط फिर से पढ़ें युजादिलुना يجادلنا في قوم لوط फिर से ऊंची आवाज से يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب إن إبراهيم لحليم أواه منيب يا إبراهيم أعرض عن هذا يا إبراهيم أعرض عن هذا أعرض عن هذا أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود وإنهم آتيهم عذاب غير مردود ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا سيء بهم سيء بهم फिर से سيء بهم وضاق بهم ذرعا फिर से سيء سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب وقال هذا يوم عسير وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي ولا تخزوني في ضيفي ولا تخزوني في ضيفي تخزونا है जी फिर से पढ़ें वाला ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد أليس منكم رجل رشيد قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك وقف करें وإنك
وإنك لتعلم ما نريد وإنك لتعلم ما نريد फिर से وإنك لتعلم ما نريد قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب أليس الصبح بقريب فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد وما هي من الظالمين ببعيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.